النرد بدون عوض. أولا النرد ورد في قول النبي صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه، رجه مسلم في صحيحه. وهذا يدل على تحريم لعب النرد، وقد نقل إجماع العلماء على ذلك. ولكن تنزيل لعبة النرد المذكورة في الحديث على الواقع هذه يعني تحتاج إلى نظر. فهذه الألعاب، لعبة اللودستار أو لعبة ما يسمى بالزهر أو الشيش أو نحو ذلك، ليست هي النرد المذكور في الحديث. لعبة النرد أو النردشير المذكور في الحديث هذه لعبة قديمة انتقلت للمجتمعات الإسلامية عن طريق الفرس. كان أول ما اخترعها ملك يقال له ساسان، وتشبه ما يسمى الآن بلعبة الطاولة، ولهم فيها معتقدات يعني منحرفة ولا تنطبق على هذه الألعاب. وإن سميت نردا، يعني مجرد التسمية لا تغير من الحقيقة شيئا. أرأيت لو سميت الخمر بغير اسمها، سميت مثلا مشروب روحي، هل هذا يغير من حكم الخمر؟ الخمر يبقى خمرا سواء سمي خمرا أو سمي باسم آخر. كذلك أيضا إذا سميت لعبة من الألعاب بالنرد وهي ليست نردا بالحقيقة، هذا لا يغير من الحكم شيئا، العبرة بالحقيقة. فهذه الألعاب هي في الحقيقة ليست هي النرد المذكور في الحديث. وحكمها أنها جائزة بثلاثة شروط: الشرط الأول ألا يكون فيها عوض مالي، والشرط الثاني ألا تلهي عن واجب، والشرط الثالث ألا توقع في محرم. نعم. طيب كيف تعرف اللي هو اللعبة القديمة النردشير؟ هي بصفة معينة؟ هي بصفة معينة، نعم، ذكرها الشراح. هي بصفة معينة وتشبه ما يسمى الآن بلعبة الطاولة. نعم.